من دلوقتي هتعمل اللي قلتلك عليه ولا اروح اوريله الصور والفيديوهات وانت بتكسر الكوبايه؟ هو انت ليه بتاخد الكلام قفش؟ خلاص هعمل. خد كوبايه الشاي اهي. عايز حاجه تاني؟ حولي شويه عشان حاسس بحر وسخونيه جامد جدا. طب ما اشغل لك المروحه. لا انا عايزك انت اللي تهولي. صبرني يا رب. ماشي، لما نشوف اخرتها ايه. يا ابن البرد. هو عدل يلا. صبرني يا رب. حاضر. ايوه كده. عايز حاجه تاني؟ هو انت